بتقول لي انت ازاي تخنت قوي كده؟ يعني انا فاكر مره ان انا كنت مشترك في الجيم ورحت اسبوع كل يوم ورا بعض. عارف انت اول 4 ايام جنرال وبعد كده ابتديت تلعب بعضلات ومش عارف. فانا رحت يعني قعدت الاسبوع ده وبعد كده بالصدفه قابلت واحده بقالي كتير قوي ما شفتهاش. فهي بصيت لي كده قالت لي مارك انا ما عرفتكش. فانت بتجيلك طبعا حته بتاعت اللي هي اللي هو ارنولد. بتقول لي انت ازاي تخنت قوي كده؟ حاجه محبطه جدا. عشان انت بتبقى فاهم ان انت بعد اسبوع الجيم ده خلاص انت ضيعت. يعني انت بقالك 40 سنه ما رحتش الجيم، بس هو الاسبوع ده الموضوع انتهى. يعني انا عايز اقول لك على حاجه، صدقني انا مش بعد اسبوع من الجيم، انا بعد تمرينه الجيم. وانت بتغير هدومك بيبقى في مرايات كتير قوي، مش عارف ليه تخش تقف قدام المرايه عمال تبص يمين تبص لا بقيت ولا اي حاجه، اتس اول ان يور هيد.